بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مشاهدات المشاهدين الكرام، مرحبا بكم معنا في هذه الحلقة الجديدة اللي غادي تكون مهمة جدا، وغادي تشوفوا علاش هي مهمة جدا. ورغم أن الموضوع ديالها هو الحرائق ديال الجزائر، ولكن راه كتهم المغرب بواحد الدرجة مباشرة. غادي تشوفوا الخطورة ديالها والخطورة ديال ما يتم إعداده في الخفاء. قبل ما نبداو الحلقة فقط كنتمنى الرحمة للشهداء اللي سقطوا في هذه الحرائق ديال الغابات ديال الجزائر، وكنعنوا ايضا التضامن ديالنا مع العائلات اللي فقدوا ناس عزاز عليهم وفقدوا ممتلكات وما الى ذلك. وقبل ما نبداو ايضا الحلقه كنتمنى فقط رجاء وطلبا منكم انك تشجيع المحتوى ديالنا، انكم تضغطوا على زر الاعجاب بكثافه وتشاركوا الفيديو مع الناس ديالكم حتى يوصل هذا الفيديو هذا الى اكبر عدد من المشاهدين. الموضوع ديالنا اليوم كيتكلم على داكشي اللي كيوجدوا النظام في الجزائر بخصوص حرائق الغابات اللي اندلعات في الجزائر. النظام في الجزائر كيوجد مرة أخرى باش يغطي على العجز ديالو والفشل ديالو، كيوجد أنه باش يعلن أن المغرب وراء تلك الحرائق. ورانا عارف اش تنقول ملي تنقول لكم بان النظام في الجزائر راه غادي يتهم المغرب، وغادي يتهم الحركه ديال تقرير المصير في القبائل حتى هي غيتهمها، بل انه اعتبروه انه دارها، رغم انه مازال ما دارهاش بطريقه مباشره، ولكن احنا غادي نشوفوا كيفاش دارها. نمشيو للموقع الاول بدون اطاله على بركه الله. الموقع الاول اللي قدامنا هو هذا اللي كتشوفوا الان، موقع الجزائر واحد. أنا كنصفح اليوم الأخبار فإذا به ترى الانتباه ديالي هذا العنوان هذا، وهو أن حركة الماك والمخزن وراء حرائق تيزي وزو. الكل كيعرف حركة الماك هي الحركة من أجل تقرير المصير للقبائل، والمخزن راكم كتعرفوا شنو كيعنيو به النظام ديالهم والأزلام ديالهم. هذا المقال هذا هو راه خطير، رغم أن هذا الموقع اللي كتشوفوه كيبان لكم بانه غير جريده الكترونيه، ولكن راه ماشي جريده الكترونيه عاديه. وحنا غادي نشوفوا دابا التفاصيل، وغادي تشوفوا داك الشيء راه خطير جدا كما قلت لكم. راه داك الشيء باش طلبت منكم في الاول انكم تتبعوا معنا هذا الفيديو الى الاخير. هذا المقال اش تيقول بانه تشير كل الاتهامات الاوليه على ان المخابرات المغربيه، انتم شوفوا مزيان، المخابرات المغربيه من خلال انصار حركه الماك الارهابيه. دابا ركزوا لي انتم غير على هذه الكلمات هذو. الاتهامات الاوليه المخابرات المغربيه حركه الماك الارهابيه للكسيدي هي التي تقف وراء حرائق الغابات. بعدا حتى ما كاتبينهاش حتى مزيان، تيقول لك هي كاتبين الغايات، ولكن هي الغابات التي تحاصر السكان ديال 4 الولايات في الشرق الجزائري. مزيان، حنا ما ندخلوش في التفاصيل ديال المقال لانه ممكن ترجعوا له. دابا غادي يقول لي شي واحد بان هذا المقال هذا ماشي شي مقال يعني رسمي ولا هذا. لا، انا غادي نقول لكم بان هذا الموقع هذا ماشي طبيعي. درنا عليه واحد التحريات، مشينا قلبنا ولقينا بان هذا الموقع هذا هو موقع كيسير واحد الشخص اللي هو عنده علاقه بالمخابرات العسكريه الجزائريه. هذا السيد هذا الاسم ديالو هو سعيد كسال. يعني الا مشيتوا لموقع المعلومات بطبيعه الحال حنا غطينا مجموعه ديال المعلومات اللي ممكن انها تكون فيها معلومات شخصيه ديال ناس اخرين. على اي الموقع متواجد في الجزائر العاصمه، وتم تسجيله في 20 من سبتمبر 2007. الا مشيتوا لهنا للتفاصيل ديال الموقع غادي نلقاو بان المسؤول الاداري هو شخص يدعى سعيد كسال. هذا سعيد كسال راه معروف في الجزائر، يعني سولوا الجزائريين وما غادي يقول لكم شكون هو سعيد كسال هذا. سعيد كسال هذا راه كان مخرج وصحفي، وكان كيعد برامج مثيره للجدل على قناه المثيره للجدل والكل المغاربه كيعرفوها الان، وهي قناه الشروق الجزائريه، يعني من ازلام النظام. يقدر يجي دابا شي واحد يقول لك اسيدي بان هذا الموقع هذا ما تهمناش لانه ماشي رسمي. انا غادي نقول لكم الان بالذات الارهاصات الاولى كتبان من خلال التصريحات ديال المسؤولين الجزائريين. بالامس الوزير الاول الجزائري اللي هو في نفس الوقت وزير الماليه اللي هو سميتو ايمن بن عبد الرحمن، في جريده النهار اش تيقول هذا الوزير؟ راهما بداو كيبريباريو لو تيغان الان، بداو كيبريباريو الارضيه باش انهم يلقاو واحد الرابط بين حرائق الغابات وما بين المغرب وما بين الحركه ديال الماك اللي كيصنفوها هما ارهابيه. بن عبد الرحمن تيقول بان التحريات الاولى اثبتت بان اماكن انطلاق الحرائق كانت مختاره بصفه دقيقه. شنو زاد مازال قال؟ هادشي راه البارح 10 غشت 2021 مع الساعه 8:47. واش تيقول هذا الوزير الاول؟ تيقول بانه الدوله ما غاديش تسامح، وبان هذا الشيء هذا راه دار بطريقه يعني مدروسه وما الى ذلك. شوفوا اليوم النائب العام اش تيقول في الجزائر اليوم. تيقول لك نائب العام بتيزي وزو يعني بمنطقه القبائل، تيقول بان الحرائق اندلعت مباشره بعد تصريحات ديال الرئيس تبون. يعني بغى يقول بان هذا الشيء هذا راه مقصود ورساله من عند الماك
دابا هما راه بغاو يدوزوا الماك، شتي الماك غيدوزوا لها باي وجه كانوا، ومادام غيدوزوا الماك يعني غيدوزوا المغرب، حيت المغرب راه هو دائما ذاك الفزاعه اللي كيبغيو يشهروها دائما في وجه الشعب الجزائري باش يبقى ديما مغيبينو وتيضحكوا عليه. دابا هادشي في هاد اليومين اللي دازت رانا سيدي غادي نمشيو لواحد المجله اللي كتعطي كاع داكشي اللي ممكن يدار في الجزائر، كتعطيه بطريقه مباشره ولا غير مباشره. شنو هي هاد المجله هادي؟ المجله سيدي هي مجله ديال الجيش الجزائري. في العدد الاخير ديالها واللي صدر هذه 7 ايام قبل من اليوم، دارت واحد المقال يهضروا عليه على حرائق الغابات في واحد القسم سميتو في الصميم. هاد المجله ديال الجيش راه صدرت 7 ايام هذه قبل ما تندال على الحرائق. دابا اجيو تشوفوا، ما نقراوش حنا المقال كامل، والعنوان ديالو مكافحه حرائق الغابات من اجل مواطنه بيئيه. رانا دابا حنا ما نقراوش التفاصيل، اللي بغى يرجع للتفاصيل راه ممكن يرجع للعدد 697 غشت. اسمعوا معايا هذا المقطع. في هذا السياق ومن خلال تحقيقات معمقه من طرف المصالح المختصه، تبين أن اندلاع حرائق متتالية في عدة ولايات من الوطن وفي نفس الفترة لم يكن وليد الصدفة، بل ارتكبت بفعل فاعل هدفها هو إثارة البلبلة ومحاولة خلق حالة من الفوضى ولا استقرار في البلاد. دابا اللي كيهمنا هو أن في هذه المجلة راه تتقول لك بأن هذيك حرائق الغابات راه الهدف ديالها هو إثارة البلبلة ومحاولة خلق حالة من الفوضى. واش تيعلموا الغيب هما؟ طيب هنا كيطرح سؤال، واش هاد المجله ملي كتبت هاد الشيء وهاد التصريحات ديال المسؤولين وبداو كيهضروا على الغابات، والرئيس الجزائري ديك النهار تيهضر على الغطاء النباتي والاعشاب وما الى ذلك، واش ما لاحظتوش بانه غير عادي؟ ما لاحظتوش بان ربما ذاك النظام هو اللي فتح الحرائق باش يقضي بهم الغرض؟ الا رجعتوا لهذه المجله هذه العدد الاخر غادي تلقاو ما لا يقل على واحد، عرفتي نقول لكم، واحد مجموعه من المقالات كتهضر على الدسائس وكتهضر على المؤامرات وكتعرض لها الجزائر بزاف ديال الحوايج. والرئيس حتى هو ديك النهار الرئيس الجزائري يهضر على هذا الشيء هذا. اذا فحذاري، حذاري يا شعب الجزائري الشقيق، حذاري انكم تثقوا في هذه الخزعبلات ديال هاد الناس، حذاري انكم تثقوا بان راه المغرب ممكن يدير هذا الشيء في الجزائر. وهذا الشيء راه كيجي خصوصا بعد الخطاب ديال الملك الاخر واللي اعلن فيه صراحه وبكل شجاعه بكل اخلاق كريمه اللي معهوده في الملك وفي الشعب المغربي بطبيعه الحال، لانه هو منا وحنا منه. اعلن بان الجزائر ما غيجيهاش الضرر من جهه المغرب. هذه الجمله هذه راه ضرات هذوك الناس، ضراتهم بزاف. علاش؟ لان ضربت لهم الفوند كوميرس ديالهم. كما قلت في الفيديو اللي قبل من هذا، العداء من المغرب راه اصبح فوند كوميرس، وهذا النظام راه ما عمرو غادي يتصالح مع المغرب نهائيا، لان سبب الوجود ديالو وسبب انه يجتمع على الصدر ديال الشعب الجزائري هو العداء مع المغرب. خصو ديما يبقى يبين لهم هذيك الفزاعه بان المغرب هو العدو. فاخواننا في الجزائر حذاري، الله يجازيكم بخير، حذاري تثقوا بان المغرب راه ممكن يدير شي حاجه بحال هذيك. ولا حتى ديك الحركه ديال الماك بالعقل وبالمنطق. الحركه ديال الماك كتهضر على منطقه القبائل، يعني هذوك الناس عندهم عائلات في المنطقه كيف يعقل انهم غادي يتسببوا في واحد الكارثه بيئيه وكارثه انسانيه ويطيحوا فيها ارواح وتمشي فيها ممتلكات ديال الاهل ديالهم؟ مازال كون قالوا لي ان نشعلوا الغابات في شي منطقه اخرى كان ممكن ان الفيلم ولا السيناريو يتحبك، ولكن باش تقول لي ان في المنطقه ديالك غتشعلها وانت عارف بان غتضر الاهل ديالك، فهذا من سابع المستحيلات. كنتمنى فقط نجدد النداء ديالي للمشاهدين الكرام، الله يجازيكم بخير، كرما منكم فقط. فاحنا كنبذلوا مجهود في الاعداد ديال هذه الحلقات، وكنبذلوا مجهود لا في المونتاج ولا في بزاف د المسائل، فقط هي كتشجيع منكم. فقط يكفي انكم تضغطوا على زر الاعجاب وتشاركوا الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا، وكذلك اللي بغى يشاركنا في الموضوع راه كاين واحد البلاصه مخصصه للتعليقات اسفل الفيديو. الى هنا ينتهي هذا الفيديو. كنعاود نجدد بطبيعه الحال التضامن ديالي مع الجزائريين، والله يرحم الشهداء ان شاء الله الرحمن الرحيم. دمتم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.